بالحسين الشهيد كرهت حتى كرة القدم والله العظيم، من سبب الناس اللي ما تعرف بالرياضة، شغلتهم تنمر وعنصرية فقط. مو بس بالدوري الاسباني، لا حتى عندنا بالعراق، حتى عندنا بعض التعليقات انا اشوفها يتنمرون على هذا الرجال. ليش يا اخي؟ لاعب كرة القدم، صير رياضي. اذا انت صدق رياضي، انتم مو رياضيين، ايش دخلكم بالرياضة؟ تروح تتنمر على الناس، التنمر شوف وين يوصلكم. ليش؟ عنده عائلة وعنده ناس تحبه وعنده جمهور. يا اخي ما تفكر بنفسك، تنمر ما يبطل. الله يساعده والله العظيم يا اخي، والله حتى ما اعرف شو اسولف، ما اعرف شو احكي، يعني قلبي انكسر والله. انا حزت بداخلي قسما بالله. كنا نوقف وياك يا فينيسيوس وكنا ندعمك، وخرب العنصرية وخرب التنمر. كلا للتنمر، كلا للعنصرية. شوف دموع يا اخي، دموع باوع. تخيل هذا الموقف يصير وياك، تخيل هذا الموقف يصير وياك. شوف قرقان بالدموع، فاضت دموع باوع. يا اخي والله كفى كفى، والله كفى، دمرتونا بالعنصريه والتنمر والله. شوف الله اكبر، حسبي الله ونعم الوكيل.